السلام عليكم شباب متابعينا. السلام عليكم، شلونكم؟ بيناتنا العباس طبينا بقصبة ما تنطر. هذا سيد مرتضى شوفوه تقول واوي. شو يوصلني ليه؟ وياي ويلا خلنا نوصل لك. يلا انا صوت على الموبايل. تليفونك عندك؟ ايه شديد بس قبل الجنطه انا السكريه وطيور بالجنطه. وقف لي بس دقيقة. ما ينطر شلون نطبي؟ يا اخي انا عبالي بس هاي القصبه منه. يا قصبة هاي سيد بعد قد يا قصبة. قلت بس اعبر الهواء. لكن خلي هنا يمكن احسن. لا لا اخوي لا، اذا رمايه طبوا بها هنا هسه راح تطير منها تروح لغاد. تروح لغاد مكان. غير السياره؟ لا لا غيرنا وشو كلهم. والله هي العظيم. راح يطير لهم هو. وي ها السيد بينات العباس ايش يقول شيك؟ ماكو متابعه. قواك الله. الله. ناوي شنو غراضك؟ ماكو متابعه لايك طرقعه. ايوه هذه بنت العباس موته حمر. اني بالكعبه. هاك نوش بالجنطه. يكون بيه تليفون. اي هنا المشكله التليفون. بس نمشي الموبايل. يلا بعد شده. هاك هاي الطيره هاي لقيتها. طاحت من الساعه وما لحقت ادورها من قد الرمي والله. والعيون كم من قد الرمي. جنب الجنطه من قد. نفس الشيء. الجنطه هسه نراويهم هسه. بس خلينا نطلع هاي الطرقاعه الطميسه القشره. احمد جنطه داق قبل ما ينور دير بالك. هو جنت غطت مال القوانات تصدق. بعالي كله شلع رحت له كله شلع منه. يا علي يعني جنة خمسة. تعال وراي ايه. جنة خمسة. ايه وقاع السيد احمد وجد. إيه. اول سنة دبيتك مني. شوفوا القوانات نزلت الخمسة. والله عشت ايدك. تسمعوا وسمعوا يا الرمايه وسمعوا. انه في جنة تسهر. ايه سيد احمد وداعي كذا سنة. كفو والله. بيني وبينك العباس كفو منه. قصبك شردوم. واي ما ضيعت ولا وحده. عشت ايدك. والعباس. يا خير. يلا خطر يا علي. انطر القصب طر علي بخيره. ها شلون طحت طيحه قشره. ايدك انا ركبت راح الصفه. يا قاسم يا ابوي هذا الصيد تعب وضيم وبيها ناس يقعد يذبب شوشه ويريد الطيره تجي. تطلع لكم الطيور خالد. كيف ايدك العباس نتعب ترى احنا. طلعني هنا سيد احمد. طلعنا بعد يم الدريره يجيك. يلا ردنا. عيال فايلي. حذاف جاي يمي. اي حذاف انا يمي ختلته وطحت لك بجنبه قشره ما طلعت منها. وقف يمي بس ما جاء على الجهاز. يا علي يا علي. وش رسالة ساعة تصير فوق مال فتح التشريح. والله العظيم. كان اصيح وماكو. لا هي شفتها الاخير رجال طيحتني. ايه طيح شو طيح شنو؟ ساحق ولد عباس. طلع جيب الجسريه ظلت غادر. وين؟ هناك بالراك. هاي صلى على محمد. هاي واحده هاي لعيون المتابعين. هاي عيون قاسم. والله كفو سيدنا كفو. هاي عيون سيد علي. هاي العيون مالك دراجة عمي. الله مالك الدراجي. هاي العيون مهدي. الله طلعوا لي الشاعرة خالي. احمد مطلق ظل. احمد اوهوي بعد طلع هاي وحدة. كفو والله بكفو عشت ايدك. هاي وحدة. والنعم بالله. هاي وحدة. الحمد لله والشكر نعمة والله. الله رزقنا بطيرات خير من هاي وحدة.
اللهم صل على محمد. طاب المتابعين. استهزتوا جنطها كبر هي شنو ما تقول لي شنو. يلا في مال الله شبابنا العزاز. تحية سيد علي الياسري.